الواحد يعني اذا كح او حسب سعال مثلا او عطس ايا كان كيف يتعامل معها يعني. جميل. أنا في لافتة شفتها ممتازة صراحة في التقرير إيه. كانت قبل شوي اللي هي آداب السعال. آداب السعال هي للشخص المصاب لا سمح الله أو حتى بنزلة برد عادية أو أمراض يعني تنفسية، كيف يحمي الآخرين أو كيف يمنع بإذن الله انتقال العدوى للآخرين. آداب السعال هي باختصار تغطية الأنف والفم عند السعال، والتغطية طبعًا ما تكون في اليد، لأنه اليد إذا غطيت في اليد زي كذا ممكن تلمس أماكن وتلوث الأماكن المصابة. فالتغطية المثلى عادةً تكون بطرف شو انا اسوي بطرف كذا؟ الذراع، إي نعم. يعني تحط ذراعك بالضبط، بالضبط، بالضبط. وتعطس عند الفكرة الأساسية إنك ما تعطس في يدك زي اها. كذا وبعدين تلمس أماكن يد الباب، الدرابزين حق الدرج، الأماكن اللي ممكن يلمسونها ناس كثير، تمام؟ المعقمات. المعقمات جدًا ضرورية جدًا. طبعًا هو غسيل اليدين له نوعين، غسيل الماء والصابون وغسيل بمعقمات الموجودة. الأهم كمان من هذا كمان أحيانًا إحنا نقول غسيل بس ما نحدد بالضبط تفاصيل آلية الغسيل ايه. وطريقة الغسيل. طريقة الغسيل هي يعني باختصار عبارة عن وضع كمية كافية من المعقم، تخليل اليدين تخليل الأصابع بشكل جيد، تنظيف راحة الكف برضو، وغسل الكف بشكل حلو. يعني عادة العملية هذه تاخذ تقريبًا 20 إلى 30 ثانية. فتغسيل اليدين بالطريقة الصحيحة بإذن الله يكون له دور كبير في منع انتقال العدوى.